مولانا صاحب مولانا صاحب موبایل لږ زاهد ته ویل کوم هم مستقیم کوم یې ده دا ونیسه داسې داسې مولد داسې پلاټ باندې يكون لديها سيستم بدل لكم. السلام عليكم ویډیو دا سٹارټ ورحمة ده الله تعالى وبركاته. شروع ده شروع مخ کوه صحیح إذا سيشن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا ما شاء الله لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله عليك. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله الله أنت فنان ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. الله صوتك جميل ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
الله ما شاء الله أحسن ما شاء الله جميل جيد ما شاء وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله ما شاء الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الله والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن الرصد ما شاء الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الله القدوس السلام الله ما شاء الله المؤمن المهيمن الله العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما شاء الله سبحان الله عما يشركون الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله وايك أنا يا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله ما شاء الله يكشو سبحان الله عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
وكبر سبحان الله. الله سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. الله له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها أخرج ضحاها. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. أقرأ مقام النهاون. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. الله ما شاء الله. أحسن النهاون ما شاء الله. اللهم يزيد. رفع سمكها فسواها. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها أخرج ضحاها. الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. أحسن النهاون ما شاء الله. اللهم يزيدك ما شاء الله. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ اقرأ
باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله في علمك وفي عمرك وفي صوتك. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. صدق الله العظيم. جزاك الله، جزاك الله، ما شاء الله. नबी गुल फरमाए अरमान रमान नबी गुल फरमाए जीवी दिलवा खुले हराम जीवी दिलवा खुले हराम. मलगरी खामोश मके नहीं शेख साहब जी कल तिलावत कई नो तिलावत दौरान के नीचे वक़फ़ कई सुभान अल्लाह माशा अल्लाह अल्लाहु अकबर ज़रूर वही खामोश मके नहीं दाद वर कवई शेख साहब. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صون और दरखास्त लीजिए صون बराबर की जज़ाक अल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله الله ما شاء الله. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. الله ما شاء الله. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. ما شاء الله. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى
ربك يومئذ المساق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق الله ما شاء الله كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أولى لك فأولى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني ثم كان علقة فخلق فسوى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الضحى
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى नारे तकबीर अज़मत कुरान मकाम कुरान शान कुरान कुर्राए पाकिस्तान जिंदाबाद भाई का नवल खपाई कसी हिसाब से कुर्राए पाकिस्तान कुर्राए मिस्र अज़मत कुरान मकाम कुरान हजरत मौलाना मुफ्ती रूहुल्लाह रूहानी साहब शेख नासिर अहमद अली साहब मुफ्ती मुनीर हक्कानी साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى Allah Subhanallah Garmai वाली होगा सर लगतेर शो Subhanallah ألم يجدك يتيما فآوى الله ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر Allah وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك Allah MashaAllah Narai Takbir Qari Quran Qurai Misr Patiza Qurai Misr Narai Takbir
تم الله بريئا. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ما شاء الله سبحان الله إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله